ما شاء الله راهم واجدين خاوتي، الله يبارك. ندخلكم ال mâle ال femelle وتشوفوهم ان شاء الله يسيو يبنيو العش باذن الله. راهم مروزين حبه، الله يبارك. بسم الله ما شاء الله، بال mâle بال femelle خاوتي، وراهم واجدين 100%. Voilà هذا ال mâle اللي راه يخرب في الخيشة، ال mâle راه يطردق هنا خاوتي ما شاء الله. كوبا ما شاء الله، la taille parfaite، راهم تبارك الله، راهم يمشيو للخيش، راهم باغيين يبنيو العش، يريدون بناء العش ان شاء الله. اللي يديها ربي يسخر لها ان شاء الله. حاجة تبارك الله شابة بزاف، الله يبارك.